السلام عليكم. عندك لفة جلاش ومحتارة تعملي بيها ايه؟ تعالي بقى هنحولها الملفيه بطعم خطير احلى من الجاهز وبشكل كمان جديد وحاجة كده تحفة. يلا على طول نبدأ ونشوف عملناها ازاي، بس قبل ما نبدأ ما ننساش نعمل لايك للفيديو وشير لو عجبك. اول حاجة هنحضرها الكاسترد. هنحتاج البيضة كاملة مش هنفصلهم عن بعض، ومعانا تلت كوباية من السكر، ومعلقة صغيرة من الفانيليا، ومعانا ربع كوباية من النشا. تمام. انا عايزه القوام بتاع الكاسترد بتاعي المره دي يكون تقيل شويه عشان خاطر انا هستعمله زي الكريمه كده، فالوصفه تظبط معايا. خلاص انا دوبت كويس جدا النشا مع السكر مع البيض، وهبدا انزل باللبن بتاعي بالتدريج حوالي كوبايه وربع من اللبن زي ما قلت لكم. هنبدأ بقى بعد ما قلبناهم كويس جدا مع بعض، رفعناهم على نار هادية ولحد ما القوام يتقل بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. ضفت معلقة كبيرة من الزبدة في الاخر، وبعدين هنزل بيه في طبق. وزي ما بقول لكم انا عايزة القوام بتاعه يكون تقيل. خلاص هغطي وشه كده كويس جدا بالبلاستيك عشان ما يعملش معايا طبقة من القشرة، وهسيبه يبرد براحته. وهروح احضر الجلاش بتاعي اللي حقيقي طعمه احلى من الملفيه، وده بسبب ان الزبدة كمان طعمها خطير. يعني انتي لما هتختاري نوع زبدة كويس جدا هيطلع معاكي الجلاش طعمه احلى من الملفيه نتيجة لاختيارك نوع زبدة كويس. تمام. يبقى احنا كده خدنا بقى طبقة من الجلاش او رقة من الجلاش، دهناها زبدة كويس جدا وهنلفها رول زي ما انتوا شايفين كده، وهنرصها في الصينية بطولها. وهنعمل كل لفة الجلاش بنفس الشكل، ندهن زبدة طبقة كويسة جدا من الزبدة ونلفها بالشكل ده. هتطلع معانا رقات وجميلة قوي وطعمها فعلا خطير. زي ما قلت لكم اختاروا نوع زبدة يكون كويس طعمه جيد عشان خاطر النتيجة تطلع معانا حلوة. خلاص كده جهزنا الكمية كلها. هندهن بقى الوش بطبقة كويسة من الزبدة، ونكون مجهزين الفرن ومشغلينه على درجة حرارة 180. هندخل الصينية على الرف اللي في النص من حوالي تلت ساعة لنص ساعة على نار هادية كده ونراقبه. واخر 5 دقايق لما الجلاش يحمر من تحت وتحس ان لونه بدأ يتغير، نقيد الشواية على الهادي برضو. يعني لازم تكون درجة الحرارة هادية، ونسيبه يتحمر براحته ويطلع معانا بقى مقرمش ودايب من جوه كده. تمام كده خلصنا الجلاش في الفرن ونراقبه وما نسيبهوش. هنروح نحضر الكريم شانتيه بتاعنا. معانا 2 باكت كريم شانتيه عليهم كوبايه لبن متلجه، الطريقه السهله والمعتاده للكريم شانتيه، وبنفضل نضربه لحد ما القوام بتاعه يتضاعف ويبقى تقيل. هنرجع بقى للكاسترد اللي احنا حضرناه في اول الفيديو، بقى ساقع ومتماسك جدا معانا، واهم حاجه يكون ساقع طبعا عشان الكريمه تظبط معانا. تمام. هنفضل بقى ننزل بجزء جزء كده ونضربه بالشكل اللي انتوا شايفينه ده عشان ما يعملش معانا تكتلات والكريمه تبقى ناعمه جدا. وممكن كمان نستعمل الكريم كراميل الجاهز بتاع السوبر ماركت لو مش عايزين تحضروا الكاسترد، ونلغي الفقرة دي خالص ونحضر الكريم كراميل السهل الجاهز اللي بنجيبه من المحل، او ممكن نعمله في البيت زي انا ما عملت. تمام كده الكريمة بتاعتنا جاهزة. هنجيب بقى الجلاش خرج من الفرن وهدي تماما، مش سخن يعني. وهنبدأ بقى نعمل كده، نفرد طبقة من الكريمة، او ممكن برضو نختصر العملية دي خالص بدل ما نعمله رول في صينية بايركس صغيرة، او اللي هي بتاعة الكيك الانجليش كيك، او اللي هي بتاعة التوست. تمام. ونعمل نفس الحركات برضو، ونرص طبقة من الكريمة وطبقة من الجلاش، طبقة من الكريمة طبقة من الجلاش، لحد اما نخلص كل الكمية اللي معانا وتبقى جاهزة بطريقة سهلة جدا من غير اي حوارات. عايزين تعملوها بالشكل ده ونعملها رول كده ونلفها ونقطعها تبقى معانا متقطعة يعني سهلة. تمام. الاتنين متاحين عندكم. انا بلفها كده زي ما انتوا شايفين، وهدخلها الفريزر مش اقل من 2.5 ساعة 3 لحد ما تبقى متماسكة جدا عشان اقدر اقطعها بسهولة. لكن لو طرية معايا مش هتتقطع طبعا والدنيا هتبوظ يعني، فلازم نتلجها كويس جدا في الفريزر مش اقل من 3 ساعات. هتطلع معانا بالشكل ده. هنزينها كده بشوية جلاش شوية مكسرات، ما نزينهاش خالص، المهم انها تطلع بقى بالشكل الجميل. سيبك من الشكل، المهم الطعم. طعمها كان فوق الوصف. جربوا الوصفة وانا متأكدة ان شاء الله هتعجبكم جدا، واشوفكم على خير يا رب. والسلام عليكم ورحمة الله. ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو وشير لو عجبكم، واشوفكم على خير.